أرقام سافا؟ يو واش كي داير؟ راني نلعب تورنوا مين؟ تورنوا منا من البيرو خلوات وريني كيف ندير لا لا مين؟ علاش وريني برك مين راني نلعب تورنوا تاع 10000 دولار صافا 10000 دولار هاني خسرت صح واش بيك نقسموها صافا شويه ما تقدرش تقسموها فيسكو خسرت فيها والو هو عاود تلعب ولا دير حاجه فيها ماشي عيب نتورنيو انا راني رايحه Alors, l'e-sport ou la sport électronique et le groupe est pratiquement comme les jeux vidéo, ils font multijoueur. Donc, c'est voir sur PC qui m'a LOL ou la Tanic Fortnite, ou bien sur les consoles qui m'a FIFA ou là aussi à Street Fighter. في la fin des années 80 باش بداو لي تورنوا تاع الاي سبورت بون كانوا مورغانيزين بار دي اماتور تما بيناتهم دي باسيوني وين كانوا دي كاش برايز سيتي دي كونسول دي جو فيديو وكذا وميم لي تورنوا ما كانوش كيما دوكا سيتي بلوتو اللي يدير سكور العالي اكثر سنينا حتى ل 1997 باش جا لو بروميي فري تورنوا اي سبورت على جو كويك اللي اسمه ريد سيميل واسمه مينا Red Annihilation. فوالا ريد كيما قالت مينا. Les tournois تطوروا obligatoirement مع الوقت technologie tout ce qui va avec et حتى les joueurs aussi c'est devenu plus professionnel donc l'e-sport تقدر تربح به دراهم تقدر par la suite حتى تدي la retraite pour devenir coach وعلاش لا كيما يو لو ستار ليك جوار تاع فناتيك qui est devenu par la suite entraîneur تاع PSG. وي كيما قالت لكم بي اس جي باسكو مع لومبلور اللي خداه لي سبورت بليزيور زيكيب انفيستاو كيما باغ اكزومبل بي اس جي شالك فالونس روم هادوما كاع عندهم دي تيم تاع اي سبورت في ليغ اوف ليجند في سي اس كول اوف دوتي ايتترا ايتترا وكيما يديروا في لي زيكيب تاع فوت تاعهم يديروا في لي زيكيب تاع لي سبورت لي جوار تاعهم عندهم دي سيونس دونطرينمون عندهم دي ميدسان يتبعوهم عندهم دي بسيكولوج اهبال. Alors باش تكون un bon joueur تعرف واش راني نهضر فوالا تبع معايا لازم يكون عندك تخمم لازم تكون انتيليجون وتخمم بيان ويكون عندك سونس تاع لاناليز والريفلكس اي بيان سور شحنه تدخل تلعب تورنوا بلا شحنه شغل ما درنا والو لي جو برينسيبال اللي تقدروا تلقاوهم في الاي سبور سي لي جو دو تير كيما اف بي اس ايتترا تلقاو تانيك لي جو دو استراتيجي اي تانيك لي جو دو سبور كيما فيفا اي تو سكي فا افيك سينو اللي راه لا فيديو تاعنا تاع المره اللي فاتت وين انا اكسبليكي لي تيب دو جو تشيكيو وتفهموا واش راني نقول كيما قلت لكم سي دي جو برينسيبالمون بازي على الانتيليجنس والريفلكس كيما باغ اكزومبل دي جو دو استراتيجي كيما لي موبا ليغ اوف ليجند وين لازم تلعب 5 كونتر 5 ولازم تكومونيكي مع اصحابك وتقول لهم لي زينمي وين جايينك باش ما يطاكيولكش لا باز ومع ذلك مع الاخر لازم ترتق لهم لا باز تاعهم ونقولوا حكايه شوف جاتني شبه تصور لا ماشي باش نديرها في الاخر جوت لا اوكي ولا لي بلو كونو لي جو دو تير كسا سوا لي اف بي اس كيما سي اس جو ولا كول اوف دوتي ولا اللي لحقهم دانييرمون ولي ترتق الدنيا فورتنايت فالي نهضروا على فورتنايت جوبونس يفو نهضروا على ما فورتنايت مع التصويره تاعي وين ايبيك جيمز لي بابا تاع فورتنايت en 2019 انفيستيو بلو دو 100 مليون دو دولار اون كاش برايز 100 مليون دو دولار اون كاش برايز عرفتش معناتها في لاني 2019 العباد اللي يربحوا لي تورنوا تاع ايبيك جيمز اون توت اي بور تو يطموا 100 مليون دو دولار. Mais les jeux les جابوا plus de 200 millions de spectateurs في streaming ou 5 millions de spectateurs تانيك في les salles مجمولين c'est les jeux de stratégie hein كيما MOBA plus précisément Dota 2 et League of Legends. Et surtout Dota 2 اللي باطا الريكورد تاع الكاش برايز في لي كومبيتيسيون تاع الاي سبورت وين ليكيب اللي ربحت لا كوب دو موند دات 24 مليون دولار. شريكي اللي تربح تشامبيونز ليغ تدي 15 مليون دولار ها think about it شويه think about it بصح راح تقولي لي مينا وحنا الجزائر وين رانا في هذا الشيء انا نهضر هكا ميم سي اون الجيري الاي سبور ماشي مقيم بزاف مي سافا اون 2013 كانت عندنا كاليفيكاسيون تاع اليو اس دبليو سي سور فيفا كونتر سترايك اي دوتا ولا لا ال دي سي تورنوا تاع ليغ اوف ليجند في 2017 وحتى الجزائر جيم ولا اي كوب ومع لي لا كونيكسيون خفافت هاد العوام كيما باغ اكزومبل لا 4 جي تاع جيزي كاين دو بلوس اون بلوس دو يوتيوبر جيمنج كيما راديكس فؤاد بان رؤوف ديزاد واش يسمح aux Algériens باش يديكوفريو لو موند تاع لي سبورت والجيمنج كيك شوز دو بو وين تعرف بالك دون كالكو زاني مولوديا ولا لياسما ولا تاجنا تولي عندهم ايكيب تاع اي سبورت مام مقرا ملاح قالك ايكيب شابه نتفائلوا خير بون ليكيب وصلنا لافان تاع هاد ليبيزود جيسبر يكون عندك يس واش راكي ديري مينا لا كان ديك خرج عندي شهر وانا حاصله في النيف شبيك بالك انا بعد على 24 مليون دولار Alors les jeunes, n'hésitez pas باش تقولوا لنا واش هو الجو اللي راكم حابين تلعبوا في كاش تورنوا en commentaire. Peace.